Dua when wearing a garment. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. Dua when wearing a new garment. اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. Dua said to someone wearing a new garment. تبلي ويخلف الله تعالى. البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا. Dua before undressing. بسم الله. Dua before entering the toilet. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Dua after leaving the toilet. غفرانك. Dua when starting ablution. بسم الله. Dua upon completing the ablution. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Dua when leaving the home. بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل، أو أذل أو أزل، أو أظلم أو أظلم، أو أجهل أو يجهل علي. Dua upon entering the home. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى ربنا توكلنا. Then give salam to the household. Dua when going to the mosque. اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن أمامي نورا، ومن خلفي نورا. واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا، وعظم لي نورا، واجعل لي نورا، واجعلني نورا. اللهم اعطني نورا، واجعل في عصبي نورا، وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، وفي بشري نورا. اللهم اجعل لي نورا في قبري، ونورا في عظامي، وزدني نورا، وزدني نورا، وزدني نورا، وهب لي نورا على نور. Dua upon entering the mosque. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Dua upon leaving the mosque. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك، اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. Dua